أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. اللهم رب الناس أذهب البأس واشفي. أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وزرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما زرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا